عندما الانسان لا يحس بالنعم ديال الله في الحياه وما كيحسش بالامور الايجابيه. حنا كنشوفوا انا وانت دابا والاخرين كنشوفوا امتى غادي نحسوا بان راه كنشوفوا يوميا وان نعمه كل ثانيه واحد نعمه كبيره. نهار نشوفوا واحد اللي فقد البصر ديالو او نهار حنا نفقدوا ديك النعمه نفقدوا البصر. نفس الشيء راه حنا كنا على ابواب الحمد لله جات الشتاء هذه الاواخر كنا على ابواب بعض المدن يبدا يتقطع منها الماء فترات معينه لان الى ما بقاش ما يكفي من الماء في السدود غادي نضطروا في بعض المدن تقنن هذا الماء. الحمد لله هذه المرحله يمكن تجاوزناها الان بفضل الله ولكن كان ممكن تكون وغادي نعرفوا النعمه ديال الماء الى عندك باستمرار. دابا هذه دابا الى تمعن فيها الانسان راه عندها واحد المعنى عميق في الحياه.